السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم الاخوان بغينا نحرشو، قلنا نشاركو معكم هاد النهير. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اليوم اخوتي بغينا نحرثوا هاد القريده النعيجات ونشاركوا معكم هاد الفيديو. الله يسهل عليكم اخوتي، تابعونا حتى الاخر. دابا حنا تنربطوا باش نحرثوا. هادي بقات واقيلا مرخيه. ها نتوما هادو راه فراسي تيديروا هنا باش يجروا. تقولي فرح جبت الخبز. ها نتوما خوتي هذا شعير ولا غنزرعو. يلا زيد هز لي كاع هذا. ها نتوما دابا الاخوان، دابا هذه هي القريده ديالي. ها نتوما خوتي، ها هو بدا تيحرث، بدا هاد الخط من هنا. ها نتوما خوتي الجو ديال الصباح، راه كاينه الضبابه. ها نتوما خوتي، ها هو الحق هنا للدوره غيدور. خاصني نتعلم حتى انا نحرث. حيت كاينه ديك البلاصه فيها الحدريه. ملي كانوا الناس يحرثوا بحال ما هكا كان تيجي الخير موجود. دابا ولا تراكتورات عا زرع دوز عليه دغيا. نتوما خوتي دابا تيزرع الشعير، ها هو الشعير، ها هو جواد هنا تيشتت الغبار. شتت الغبار، شتت الغبار. تحياتي اخوتي داخل الوطن وخارج الوطن، تنشكركم اخوتي على المتابعه ديالكم. الله يجعل ربي يسهل عليكم. تابعوا الفيديو اخوتي حتى الاخر، ديروا اللايكات اخوتي باش الفيديو يطلع. الله يسهل عليكم. اختكم فاطمه تشارك معكم اليوميات ديالها.